الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروف فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئون به فادعوا له حتى تروا أنكم كافأتموه. لمن لهما تنخفض جناح الذل من الرحمة لأبي وأمي الحبيبين. أعلم جيدا أن أصبري لن تفي في حقكما شيئا ولا ما يزن جناح بعوضة، ولكن عذري أنني أحاول قدر المستطاع. الشكر لله ثم لكما يا ركائز هذا الإنجاز، ويا ما ستكون الفرحة هي وجودهم في هذا الحفل. طبعا للأسف الوالد بسبب الحالة الصحية ما قدر يجي، فنتمنى له الشفاء العاجل. طرف من أجمل الزهور المعطرة وهديها إلى عمتي الغالية أم محمد، فلك الشكر على إنجاز هذا الإنجاز ماديا ومعنويا. معلمة أحمل لها أصدق المشاعر والأحاسيس الرائعة بداخلي، أكدت لنا أن المعلمة ليس لإعطاء الدرس فقط بل لتوجيه جيل مشرف، وذلك اقتداء بتصرفاتها المشرفة. إلى معلمتي التي ترفع وسام الأخلاق الحسنة والصفات الحميدة على صدرها، إلى من كانت تهمها أخلاق الطالب أكثر من تفوقه، إلى من تسدي النصائح التي نستفيد منها في حياتنا، إلى المعلمة التي أتمنى أن لا أقلل من حقها، فإن أطلت في الحديث عنها فلن أوفيها حقها الكبير علينا، المهندسة القديرة ريم الدبس. منك تعلمنا أن للنجاح قيمة ومعنى، ومنك تعلمنا كيف يكون التفاني والإخلاص في العمل، ومعك آمنا أن لا مستحيل في سبيل الإبداع والرقي، كل تقديرنا على جهودك القيمة. من ربوع زهورنا الغالية نرسل أشعة من النور لتخترق جدار التميز والإبداع، أشعة لامعة نرسلها لصاحبة التميز والعطاء للفاضلة المهندسة ميساء حسوني. لك منا كل معاني الحب والتقدير الذي يساوي حجم عطاؤك لا محدود. المعلمة الفاضلة روان الإمام، روحك المرحة وصفاء قلبك وعطاؤك القيم هو عنوان إبداعك، فلك كل معاني المديح بعدد قصائد الشعر وبمختلف بحورهم وأوزانهم. لك معلمتنا الغالية كل تقديرنا على جهودك القيمة. طبعا المشروع عبارة عن نقل صوت عن طريق ليزر، بس قبل ما أبلش فيه إن شاء الله بدي أحكي عن الاتصالات وعلم الاتصالات بشكل عام. نبلش بعلم الاتصالات. علم الاتصالات هو علم يقوم بتبادل البيانات بين طرفين بشكل موثوق على الأقل. طبعا الاتصالات موجودة بكل مكان في كل زمان. يعني هسه أنا مثلا رفعت ايدي زي هيك، الكل أنا وصلت لكم رسالة إني بسلم عليكم، أنتم بنفس الوقت فهمتوا إن أنا بوصل لكم رسالة، هذا بحد ذاته اسمه اتصال. طبعا الاتصال قديما كيف كان؟ عن طريق الطبول والدخان. الطبول مثلا هسه احنا قبيله واتفقنا انه مثلا 5 طبول انه في اجتماع مهم، طبله في شيء طارئ، وكانوا يبعثوا رسائل عن طريق الحمام الزاجل. اما الاتصال في عصرنا الحالي يعتمد اعتماد كلي على الامواج اللاسلكيه بين قوسين الامواج الكهرومغناطيسيه، مثل الهواتف النقاله وشبكات الانترنت الى اخره. طبعا تكون الاتصالات من مرسل ومستقبل ووسط ناقل. المرسل هو الذي يمتلك المعلومة ويريد إرسالها، المستقبل وهو الذي يستقبل الرسالة من المرسل. عندنا الوسط الناقل، الوسط الناقل هو الذي يقوم بإرسال الرسالة من المرسل إلى المستقبل. عندنا أنواع الأوساط الناقلة: وسط إرسال سلكي، وسط إرسال لاسلكي. وسط إرسال السلكي يكون باستخدام الكيبلات، وسط الاستقبال اللاسلكي يكون باستخدام الامواج زي ما حكينا قبل شوي كهرومغناطيسيه مثل الهواتف النقاله والامواج الفضائيه الى اخره. طبعا انواع الامواج عندنا امواج سطحيه وامواج سماويه وامواج فضائيه. الامواج السطحيه سميت بامواج سطحيه لانها تتخذ من سطح الارض مسار لها. طبعا ميزات هاي الامواج انها يعني كل ما اعطيناها تردد قليل وصلت لمسافه ابعد. وميزة أخرى أنها لا تتأثر بالعوائق والحواجز التي تكون في طريقها. طبعا الترددات المستخدمة فيري لو فريكونسي وميديوم فريكونسي. عندنا الأمواج السماوية، الأمواج السماوية عبارة كالآتي، هسه أنا هون مكان على سطح الأرض، ماشي؟ وعندنا آخر واحد في المسرح بمكان ثاني على الأرض، أنا بدي أوصل له الرسالة.
ببعث الرساله من هون. في عندنا طبقات جو سماويه، ترابوسفير، ستراتوسفير، ايونوسفير. فسبحان الله لما نرسل الموجه هاي على طبقه الايونوسفير بتقوم بدورها بعكسها بزاويه معينه الى المستقبل، وهيك بكون تم الارسال. طبعا الميزات هاي الموجه انها تستخدم انها ترسل لمسافات بعيده، وانها لا تتاثر بالعوائق والحواجز. الترددات المستخدمه هاي فريكونسي من 3 الى 30 ميجا هرتز، وفعليا من 1.6 الى 30 ميجا هرتز. الامواج الفضائيه هي امواج تبادل رؤيه، خط نظر مباشر، يعني انه لازم يكون بينه وبينك خط نظر مباشر، نشوف بعض. بتتاثر بالعوائق والحواجز، وتستخدم ترددات فيري هاي فريكونسي من 30 ل 300 ميجا هرتز. إشارة المعلومات يا رقمية ديجيتال أو أنالوج. طبعا الفرق بينهم إنه الديجيتال 01 نظام ثنائي، سهل التعديل عليها، سرية وأمان، عكس الإشارة التماثلية. والمفضل إنها رقمية. التعديل هو تحميل إشارة على ذات تردد قليل على تردد مرتفع لكي تصل الى ابعد مسافه. عندنا انواع للتعديل، تعديل ترددي، تعديل سعوي، تعديل طول. طبعا هي شكل الاشارات عندنا هون السعوي والترددي والطول. التعديل السعوي هو التغيير في السعه تبعا للقيمه اللحظيه للمعلومه مع ثبات التردد والطول. التعديل الترددي هو التغيير في التردد تبعا للقيمه اللحظيه للمعلومه مع ثبات السعه والطول. تعديل الطول هو تغيير مكان الإشارة مع ثبات التردد والسعة. طاير. طبعا المشروع عبارة عن نقل إرسال إشارة صوتية باستخدام الليزر. مبدأ عمل المشروع انه نرسل اشاره صوتيه من مكان لمكان اخر، مرسل مستقبل من غير اي وسط ناقل. الوسط الناقل عباره عن هواء مش اسلاك. طبعا بترسل الاشاره الصوتيه بسرعه الضوء 300,000 كيلو متر بالثانيه. ابسطهم المعلومه، يعني 3 ضرب 10 قوه 8. اعمل زوم على الرقم هذا. الرقم هذا عبارة عن انه الموجة سرعة الضوء بتلف حوالين الكرة الأرضية بالثانية الواحدة 7 مرات، يعني إذا أنا بدي أبعث مرة واحدة على الكرة الأرضية بدنا نحط 1 على 7 جزء من الثانية عشان تلف الكرة الأرضية، فالسرعة مقبولة. استخدامات المشروع بأنظمة الرادار وقياس المسافات ومجالات الاتصالات والطب والمجالات العسكرية. بتكون المشروع عندي من مرسل ومستقبل، ووسط الناقل عندي هواء مش سلك. طيب هسه بدنا نحكي عن المرسل بيتكون من جهاز راديو ومحول وليزر. جهاز الراديو بيقوم بإرسال إشارة بوديها على المحول، بقوم برفع إشارة هذا المحول. بدوره بقوم ببعث هاي الإشارة للليزر، بقوم بتحويل الإشارة من كهربائية إلى ضوئية. طبعا هيك بكون خلص عندنا مرحلة المرسل. مرحلة المستقبل طبعا زي ما حكينا آخر مرحلة بالمرسل هي ليزر اللي هو ضوء. طبعا عندنا أول مرحلة بالمستقبل اللي هي خلية شمسية بتقوم بتحويل الإشارة الضوئية إلى كهربائية، وبدورها بتكون طبعا هسه الإشارة بس نبعثها من المرسل للمستقبل أكيد بتكون ضعفت، فإنه إحنا بنحتاج جهاز مكبر. استخدمنا بهذا المشروع جهاز الأمبليفاير. بعد ما يكبر هاي الإشارة بنوديها على السماعة، وبدورها ايش بتكون؟ حولت الكهرباء لإشارة صوتية. طبعا توصيات قبل ما نبلش التوصيات بدي اطلع عن النص شوي. طبعا هذا المشروع عبارة عن من متطلبات كلية المجتمع العربي للتخرج. طبعا عندي انا مشروع ثاني بس من متطلبات الحج والحجة للتخرج من الحياة العزوبية للحياة الزوجية. فالله يستر. في عندنا مناقشة ثانية مع عبد العروس إذا قلنا. الله يبارك فيكم عقبال لا سيد. طبعا التوصيات بدل ما نرسل إشارة صوتية نبعث إشارة فيديو أو إشارة صوتية. بالإمكان تبديل الإشارة الصوتية المستخدمة عن طريق الراديو باستخدام ميكروفون أو جهاز توكي ووكي.
تكلفة هذا المشروع تعتبر متوسطة، أخذت مني من 75 ل 80 دينار. مشاكل ضعف الضوء بالنهار، يعني هسه الضوء في السماء الطلق اكيد حيكون الضوء والشمس اقوى من ضوء الليزر، بس ما انه احنا هون في المسرح برضه علينا نفس المشكله، لانه ضوء الجمهور والاهالي غطى على ضوء الليزر فحتكون مشكله. طبعا انه اقتباس محول 8 درجات. هيك انا خلصت المشروع النظري، فانه هسه لو تسمحوا لنا حنبلش في عملي. طبعا زي ما حكينا عندنا جهاز راديو، بيبعث الاشاره للمحول. طبعا انا حاطط كاميرات، عندي محول هون وهي عندي الليزر برضه حاطط له كاميرا، بيبعث الليزر الاشاره على السياره كفر الخليه الشمسيه على الازاز، بعدين بيبعثها على الامبليفاير بكبر الاشاره وبيبعثها للسماعه. هسه بدنا نجرب الموضوع. طبعا احنا حكينا قبل شوي انه من انواع الامواج الفضائيه، وهي اللي بتتاثر بالعوائق والحواجز. طبعا انا مشروعي عباره عن امواج فضائيه، هسه بدي احط ايدي قدام الليزر وبدنا نجرب هاي الشغله. هي هيك الصوت جاي، بدي احط ايدي قدامها ونشوف انه راح ينقطع الصوت ولا لا. هيك طبعا خلصت انا الحمد لله نظري وعملي، وشكرا لحسن استماعكم. نشوف اذا كنتم نشوف اذا حد عنده اسئله. الله يعافيك. يعطيك العافيه، واصلا مستحيل انك خليت نفسك انك تكون اول واحد من الشباب يقدموا يعني جراء منك. شكرا. طبعا انا معلش خليني اقاطعك، طبعا انه انا جراء مني، انا بحكيها بكل فخر انه انا طالب عندي المهندس ريم الدبس. لجنة المناقشة إذا بحبوا يقولوا لك أي سؤال أو إذا في أي استفسار، والاستفسار مفتوح كمان لجميع الأهالي والطلبة، إذا حدا في باله أي سؤال بحب يواجهه لمحمد. يعطيك العافية وبقيت لأهلك أولا كل شيء. الله يبارك. يعطيك العافية صراحة المشروع يعني بما إنه اشتغل أهم شيء يعني ما نقدر هلا بس بدي أسألك مثلا نظري. هلا أنت حكيت إنه أهم شيء بنعمل ميجريشن أو تعديل صح؟ للموجة. عشان نحمل إشارة ذات تردد منخفض على تردد عالي عشان توصل لمسافة. أوكي هلا السؤال أنا لو ما عملتش هذا التعديل شو الفكرة؟ يعني أنا الإشارة بتكون ضعيفة أو إنها ما توصل. ليه؟ التردد خفيف ضعيف. هلا الفكرة مش فكرة تردد، أنا بدي أوصل الإشارة لمدى بعيد بس أعطيها باور زيادة. عشان أزيد التردد لازم إنه أحملها على تردد قوي عشان يوصل لمسافة بعيدة. وممكن أستفيد. هلا هي الفكرة بالأصل عشان أعرف آخذ أنتنة أو هوائي يوصل يكون يعني إلى حد ما مأمول الطول تاعه، لأن التردد بتناسب تناسب عكسي معقول الأنتنة، فإذا عم نحكي عن تردد قليل معناته الأنتنة بتكون كثير عالية. طيب أنت حاطط خلية شمسية. مظبوط. طيب الأوتبوت تبع الخلية الشمسية دي سي بمعنى زي البطارية اللي بيطلع منه، أو اي سي شيء يتردد عالي. دي سي زيها زي البطارية. ليش استخدمت خلية شمسية بالذات؟ طيب هسه انا عندي بدل خليه شمسيه بقدر احط كاشف ضوء او ليد ضوئي، طبعا اذا حطيت ليد ضوئي او كاشف ضوئي حتساليني ليش حطيت، احكي لك ححط بدل خليه شمسيه نفس هلا السؤال وين؟ انه انا هذا ابلكيشن بقدر المفروض احطه في اي مكان، الخليه الشمسيه مينلي بتاثر
بالشمس بالضبط. مضبوط. فيعني احتماليه انها تتاثر بالشمس اكثر من الليزر تاعك اعلى. غير انه اصلا الخليه الشمسيه مقارنه يعني مستقبل ثاني اغلى. معلش انا ما فهمت السؤال او ما وصلني شو هلا هي القصه انه انا هذا المشروع بقدر احطه في اي مكان صح؟ مضبوط. طيب اسمها خليه شمسيه تاثر بضوء الشمس اكثر من تاثر بالليزر تاعها. هاي احتماليتها اعلى. اكيد لانه ضوء الشمس اكثر من ضوء تمام، انت حسبت حالك بالزاويه، لازم تكون الابلكيشن تاعك او المكان اللي نحط فيه هذا المشروع مش في شمس. صح؟ مضبوط. فانا بس سؤالي كان انت مش سؤالك تعطيني نصيحه. لا هي سؤال انه ليه خليه ليه ايش عملت خليه شمسيه؟ لانه بتحول الطاقه الكهربائيه، الطاقه الضوئيه او الشمسيه لطاقه كهربائيه. هي يعني الموضوع حلو انه انت جربت خليه شمسيه، دخلت شيء جديد، فانا يعني مبسوطه انه استعملت خليه، بالعكس مش زعلانه. بس زي ما قلت لك انه بدك تكون شوي حريص في الموضوع وين بدك تحطه، تمام؟ طيب لما عملت وين اجى على بالك تعمل ابلكيشن او بمعنى انه هذا التوصيل وين ممكن تستعمله؟ اعطيني شو عملت؟ هسا انا حكيت مع شركه سيارات ماشي، بس انه هو المشروع قيد الدراسه عشان انه السيارتين يتواصلوا مع بعض. سياره من وراء بيكون عليها خليه شمسيه ماشي، ومن قدام بزاويه معينه بيكون في ضوء ليزر، وعنده جهاز احنا حكينا انه من التوصيات انه بقدر احط بدل جهاز الراديو جهاز توكي او مايك، فهسه جوا السياره بكون جهاز توكي او مايك بقدر اتواصل مع السياره اللي قدامي. بس هذا الحكي بس بالليل ومن غير لا هسه ضوء الليزر من ميزاته انه بوصل لعشرات الامتار في النهار ولمئات الامتار في الليل، فانه الضوء حيكون موجود. واسف المقاطعه شوي محمد، الاهالي والطلاب ورا، يعني المناقشه اللي بيعملوها اللجنه مع الطالب حتقيم علامته، فرجاء الصوت عشان ما تاثر على الطالب سلبا، لا تنقذ الحقوق ولا تقييم العلامه من المناقشه تبعت اللجنه، بس رجاء هدوء، اوكي؟ بس بدي اكمل لك نفس البوينت انه انت اذا بدك تستعمل موضوع الخليه الشمسيه ما راح يكون معك بالنهار. في بديل؟ مستقبل اي نوع ثاني ما تاثرش بالشمس، ليش ما؟ ماشي بس هسه ضوء لا انت فهمت الفكره اللي عم بحكي فيها. انا وصلت. طالما انت حطيت خليه شمسيه وهي سياره ماشيه بالنهار طول اليوم راح يضل الشغاله. معلش بجوز انه بس هيك الميزات، بس الضوء الليزر هذا بوصل لعشرات الامتار بالنهار، بوصل بس مش لمسافه بعيده، اما بالليل بوصل لمئات الامتار، يعني انا بيني وبين السياره كم متر، يعني اكيد حيوصل. لا فهمنا عليك، بس الفكره الثانيه اللي انا قلت فيها طالما في خليه شمسيه اذا السيركت او الدائره اللي انت بتشتغل فيها بتضلها شغاله، مش كده؟ مضبوط. تمام؟ مضبوط. اوكي، هلا انت كاتب انه انت يعني ممكن نبعث فيديو ممكن نبعث صوره، جربت هيك شيء؟ لا بس الصور عادي بنقدر نبعث بدل ما نحط راديو بنقدر نحط 100% في المستقبل شو راح يكون؟ شاشه. المرسل اول مرحله حتكون عندنا جهاز عارض للصوره، او اخر مرحله بالمستقبل حتكون شاشه. تمام، واذا كان فيديو بده يكون شيء موجود صح؟ اكيد. طيب بس وانت كاتب انه في 3 انواع من المحولات صح؟ في محول رافع جهد، محول خافض جهد، محول ناقص، تمام؟ مالك شو انا جاي متاخر وضايع على الطريق. خلص هاي اخر سؤال بعد. بس سؤال اخير، هلا محول رافع الجهد برفع الجهد صح؟ عشان اقدر ازيد الجهد، ما هيك؟ مضبوط. طيب خفض الجهد. خلينا على المحول الرافع للجهد محول خفض للجهد. سيبك منه هذا. لا بدي اعرف شو بيساوي، بس ليش احط طالما لا برفع جهد ولا بنزل جهد، شو بدي فيه؟ فهمت الاشاره؟ ليه؟ ايش بنقل؟ ما هي بقدر احط سلك، ليش احط محول وقصص؟ طيب هي ميل سيفتي يعني عشان يعني ايش ما صار على الدائره المرسله، ما اذا صار شورت صار اي شيء ما ينقل على دائره. الله يعطيك العافيه. في حد عنده سؤال؟ شكرا لكم ويعطيكم العافيه.